السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في القناة ديالي FZ Fashion. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نقدموا عصير منعش ديال الخيار والحامض. اول حاجة غادي نحتاجو جوج حامضات صغار اولا حامضه وحده كبيرة. ثاني حاجة نحتاجو ليها هي الخيار، خياره وحده متوسطه الحجم، 4 ديال المعالق ديال السكر، جوج اطرو ديال الماء بارد، اطرو الحامض واطرو الخيار. حاجة غادي نبداو نديرو عصير ديال الحامض. غنديرو الحامض وغنديرو الماء، قدو ما نديروش الكمية كاملة ديال الماء، غنديرو نص لتر، نصف لتر، وغادي نطحنوه. كنخليو العصير حتى يحتل شي شوية لتحت وكنعاودو عاوتاني كنطحنوه. دابا ملي طحنا العصير ديالنا غادي نجيبو الشبكة ونديرو كاسرول باش نصفيو. وهادشي اللي كيبقى لينا هنا غادي نعاودو نردوه للطحانه، نعاودو نزيدو عليه الماء ونعاودو عاوتاني نطحنوه. غنزيدو عليه داك الماء اللي بقى لينا هنايا من اللتر. نجيو للمرحلة الثانية اللي غادي نوجدوا فيها الخيار. غنديروا الخيار ونديروا معاه اترو ديال الماء، ونديروا السكر، دابا غنخلطوا الخيار اللي طحناه مع الحامض. وكيبقى ديما السكر على حسب الذوق، نذوقوه بعدا، الا كان ناقص في السكر نزيدو السكر، ما كانش ناقص صافي نعمرو نخويوه في القراعي ونديروه في الثلاجة. وهكا كنكونوا وجدنا العصير ديالنا ديال الحامض، وبصحه وراحة.